سلام حبوباتي، سلام يا الغاليات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا رب. ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم متهنيين وسعيدين. كيفاش راكم مع التحضيرات تاع رمضان؟ واش راكم ديروا؟ قولوا لي كلش في التعليقات. وقبل ما تبداو la vidéo اكيد ما تنساوش هذيك ال j'aime وتعليق مشجع باش نستمر ونحط لكم les vidéos كل يوم ان شاء الله باذن الله. جبت لكم اليوم فيديو تاع مشتريات، الجزء الاول تاع مشترياتي لشهر رمضان الكريم. راح نشاركها معكم يعني بالتفصيل مع الاسعار ومع منين شريتها وكلش. اولا حبيت نقول لكم بلي هذه المشتريات انا يعني يخصوني في الدار، ماشي حاجة اللي تكون زيادة ولا حاجة اللي تكون غالية. مشريتش service à table parce que عندي، مانيش حابة نشري، ما باليش بالك نبدل رايي قبل رمضان، mais pour le moment مانيش حابة نشري يعني لا service لا والو. حابة نكتفي بهذه المشتريات ومشتريات واحدة اخرى ثاني راح نشاركها معكم في فيديو واحد اخر. اول حاجة كنت شريتها هي هذا الصفايه ولا ال passoire. كما كنتو شفتوا معايا في les vidéos تاعي، انا عندي غير واحدة صغيرة ما ساعدتنيش في الخدمة، خاصة الفرينة وسميد وكلش. alors شريت هذه، ماهيش جاية، ماهيش كبيرة بزاف وماهيش صغيرة بزاف. شريتها 25 mille، 25,000. شريتها من القصر الذهبي في الكوشة، يعني اللي يعرفوا البرج راهم يعرفوه. شريت aussi هذو les brosses، يعني وصيت ماما شريتهم لي هذو les brosses، شريتهم spécialement لل nettoyage تاع رمضان. ان شاء الله نغسل بيهم الكوكوطه، البلايص اللي ما يلحقش لهم الحبل وما تقدريش تحكي فيهم. هذو يعني بزاف هايلين، راح يساعدوك même في les joints هذوك اللي بين ال carrelage يعني هايلين، راح يحكوا لك ويقلبوهم لك روعة، يعني ما همش خسارة. normalement شريتهم لي 30,000 ولا 35,000، والله ما شفيت على السعر، ما على باليش exact شحال. المهم هما بزاف مليح الحوايج كيما هادي. ولهنا شريت معكم هاد les lampes، هما تاع المري، يعني تاع les miroirs، mais انا شريتهم spécialement ليكم باش ندير لكم الاضاءة مليحة في المطبخ. راح نلصقهم في المطبخ، راح نشارك معكم كيفاش نركبهم ان شاء الله. كي نركبهم راني نقول لكم. هذو شريتهم من عند واحد الطفلة تبيع في الفيسبوك في la page، يعني ما كانوش عندها، كومونديتهم من عندها، جابتهم لي 170,000 normalement. راح نشارك معكم الصفحة تاعها في اخر الفيديو parce que واحد الطفلة يعني والله غير عسل وتجيب حوايج بزاف مليح و les prix تاعها raisonnables ودير توصيل في البرج، ويعني كيما نقول لكم معاملتها يعني بزاف مليحة. مش اشهار ولا، انا شريت من عندها بصواردي وشي واكشتها، يعني طفله الله يبارك، انا حبيت نعاونها. وحبيت ثاني نتوما كاين اللي تحب تشري من les pages وكلش، يسمى هذه راح توفر لكم بزاف حوايج تحتاجوه. شريت aussi هاد les ramequins نتاع la crème brûlée، شريت منهم ستة. هذو شريتهم من راس الواد، شريت 10، شريت 6، 10,000 للواحد. شريتهم spécialement la crème brûlée يعني parce que نحبها بزاف surtout في رمضان، alors شريتهم. وشريت معاكم ثاني هاد les ardoises تاع التقديمات، يعني هما بزاف هايلين ويصلحوا لبزاف حوايج، يعني تقدمي فيهم les crêpes، تقدمي فيهم les gaufres، تقدمي فيهم كيما نقولوا تحليات، تحطي فيهم les verrines، تحطي فيهم مملحات، يصلحوا يعني بزاف حوايج. وراهم جايين des ardoises كيما الحجرة هكذا، ماهمش هذوك اللي en plastique اللي راهم خرجوا دوكا، هذو راهم جايين كشغل حجر واحد الشكل هكذا وجايين ثقيل، وكيما راكم شفتوهم مطبوعين من التحت، يعني l'original. هذو شريتهم 50,000 للوحدة، يعني ما همش خسارة، يجيو بزاف présentables في التقديم، بزاف هايلين. وعندي بزاف انا حابة نشريهم ما كتبش ربي، هذه هي هذا وين كتب. شريت ثاني هاد العفسة باش نقلب بها البوراك، نجبد بها اللحم والدجاج من la sauce، نجبد بها الخضرة من la sauce، تقلبي بها كش حاجة تكوني تقلي فيها، يعني هذه كنت محتاجتها بزاف. شريتها normalement ثاني 20,000 ولا 25,000. شريتها من القصر الذهبي aussi. les ardoises هذوك كنت شريتهم من مجانه. يعني كل حاجة ومنين شريتها وكل حاجة وقتها شريتها، ماشي هذه المشتريات ماهيش في نهار واحد. كل مرة نخرج نلقى حاجة اللي راهي خاصتني نجيب منها، وبشوي بشوي حتى لميت هذو المشتريات. هنا ثاني شريت هذا ال chalumeau، هذا شريته من عند بريوشه في الكوشة، شريتو 35,000. عجبني le prix تاعو، وانا ما نحتاجوش بزاف، نحتاجو برك في les tartes au citron باش نحرق بيه هذيك la meringue، ولا نحتاجو في la crème brûlée هذه باش نديرها، يسمى ما نحتاجوش بزاف. alors شريت غير هذا الصغير، وكي يفرغ لي نعاود نعمرو c'est bon. شريت aussi هذا الكاس اللي كان بزاف عاجبني، كنت حابة نشري زوج mais واحد ليا واحد لراجلي، راجلي ما عجبوش، راجل حب الكؤوس الضخمة. alors دوك نوريكم واش شريت له. انا رحت انا نجيبو parce que نسيتو، ما كنتش حطيته مع المشتريات. دوك نجيبو نوريكم. الكأس الضخم يهز لتر. شرا هذا، شريناه normalement 20,000. وشريت aussi هذو les cuillères تاع les desserts تاع التحليات، شريت 6 جايين cute هاك، فيهم هذاك ال motif تاع tranche تاع pâtisserie ولا oui tranche تاع pâtisserie، ولا forme تاعها جاية cœur، جاية قلب. عجبتني بزاف، جاتني بزاف cute. هذو ثاني شريتهم من عند بريوشه، شريتهم الى ما خفتش نكذب 35,000. يعني كانوا خاصيني هذو ثاني المغارف تاع التحليات ما عنديش، وكي لقيت هذو عجبوني جبتهم. راه عنده اشكال والوان، عنده ثاني اللي فيهم les donuts، عنده بزاف بزاف اشكال تلقاوهم عنده. شريت ثاني هذا الغطاوات تاع السيليكون اللي تغطي بهم كاش ماكله ولا تبقى لك باش ما تخرجش الريحة في الثلاجة تاعك، même الماكلة تاعك هذيك تقعد نظيفة. Même الدلاع راهم يغطيو بيه normalement. كون نوريكم كيفاش يستعملوهم، هما جايين en silicone ويتكسلوا. راني كنت راح نسيي لكم هذاك الصغير، mais finalement بان لي ما يجيش فوق الكاس، alors جبت لي اكثر منه. دوك نوريكم كيفاش يغطي الحاجة، même كي تكون فيه حاجة سائله ما تسيحش parce que يشد. هنا جا شوي كبير هكذاك وهاو حاكم هكذا. كيما قلت لكم même ديروا فيه حاجة سائله وتميل لكم والله ماهوش راح يسيح. هذو شريتهم ثاني من القصر الذهبي، شريتهم ب25,000. يعني البنات واللي ساكنين في البرج راهم يعرفوا هذو البلايص، واللي من الولايات منا ومنا. يعني نوريكم بلي شريتهم فيه 6 pièces، 6 pièces يعني 6 قطع من هذوك تاع السيليكون. ولهنا هذه الطابليه اللي شريتها، يعني شريتها spécialement على جال ال tissu اللي مخدومة بيه، عجبني بزاف parce que ينشف يشرب الماء. Même انا على كل دقيقة وراني نمسح في يديا، alors هذه راح تساعدني بزاف بلا ما نضل ندير torchon واحدة اخرى. والله عفوا حبيباتي، قلت لكم هذه ساعدتني على جال le tissu تاعها اللي عجبني بزاف. وهذه كنت شريتها من عند واحدة طفله تخدمهم يعني في الفيسبوك، كان راح لي الفيسبوك تاعها sinon كنت نحطه لكم. يعني خدمتها بزاف متقونه وجاية باهيه، يعني هايلة والله غير عجبتني، انا عجبتني يعني grave خدمتها parce que متقونه، ما كاين لا خيط خارج لا حتى حاجة، بزاف هايلة. وكي نلقى الفيسبوك تاعها ان شاء الله راح نحطه لكم في المنتدى اللي تحب تخدم من عندها. يعني هذا والله ما هو اشهار، كلش شريته بدراهمي، mais برك نحب نفيدكم surtout البرايجيه تاعنا اللي يحبوا اللي ما يخرجوش واللي يحبوا يعرفوا البلايص منين يشريو كلش. هنا ثاني كنت شريت هذا ال toile cirée، يعني شريته هاك في ال simple فيه غير خطوط، ما نحبش انا هذاك toile cirée اللي فيه الفواكه والورد، ما نحبوش، نحب هكذا في ال simple. شريتو شوفوا جاي شوية حرش، يعني راح يحكم لي الوسخ alors والماكله، Alors décidit باش نشريلو واحد transparent نحطو من الفوق هكذا باش يبقى لي toujours جديد. وشريت هذا le service، هذا شريتو لوليدي. كنت toujours نديرلو شغل في ال plastique، mais دوكا كبر ولا يعرف صلاحو، même ال plastique ماهوش صحي كامل، وكيما قلت لكم كبر ولا يعرف صلاحو ولا ما يكسرش الحوايج. يسمى décidit باش نشريلو هذا service ليه ياكل فيه في رمضان ومن بعد يكمل ياكل فيه. هاد الايامات مانيش حابة نمدولو. دوك نوريلكم واش فيه. هو فيه normalement 6 pièces. فيه هذا الكاس تاع الكازوز ولا الماء ولا، شوفوا في les dessins هذو تاع les animaux كاين بزاف اشكال. انا عجبني هذا تاع الحيوانات parce que وليدي يحب الحيوانات. فيه ثاني هذا ال porte-manger بالمغطى تاعو جاي زجاج ثاني، و la marque Luminarc يعني français، يعني هايلة même تكسر ما تكسرش facilement. فيه ثاني قلت لكم فيه ثاني هذا l'assiette، وفيه هذا الطبسي creux يعني تاع شوربة ولا les soupes، وفيه normalement 5 pièces. وفيه هذا الكاس تاع الحليب. هذا هو واش فيه. هذا ثاني كنت شريته من عند بريوشه في الكوشة، كنت شريته normalement 180، oui 180 الف. وهذه هي كانت مشترياتي يا حبيباتي لشهر رمضان الكريم. هذه المشتريات الاولية، باقي المشتريات راح نشاركها معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. واش نقول لكم هنا حبيبات قلبي، وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا منها، خاصة اللي حبوا يديو des idées على الاسعار والاماكن اللي يجيو منها الماعن. وش نقول لكم، تهلاو في رواحكم، الى الملتقى في فيديو واحد اخر ان شاء الله. راح نخلي لكم la page تاع الطفلة اللي تبيع هذوك les lampes في اخر الفيديو، ما تنساوش تروحوا عندها وتشوفوا واش كاين عندها. bye bye، تهلاو في رواحكم، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. سلام.